السلام عليكم بنات، صافا كلشي بخير؟ كي دايرين؟ بون اني ميور فو، كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. الوغ ابخي داك لو بوست ديال مولات البريلود، j'ai reçu pas mal de demandes d'informations, demandes d'aide par rapport au choix de voiture. المهم بزاف د البنات بغاو يعرفوا des astuces par rapport à leur budget, par rapport à هذا. Je vais vous faire des vidéos ou des posts concernant les sujets كاملين ان شاء الله. هو بغيت نبدا بواحد le petit post. هاد la vidéo c'est pour les filles اللي باغيين يديروا des achats ياك ما تعرفوش يقلبوا في افيتو. alors عندهم un budget كيبقاو يقلبوا finalement ça fait très long et وما تعرفوش يديروا exactement le tri pour avoir les informations, les bonnes informations. alors pour aller direct au but, مثلا ناخذوا هاد لا بلاتفورم اللي هي افيتو، كنحلوا avito.ma، كنمشيو لا كاتيجوري دي فواتور، تنختاروا لا فيل ديالنا لي la ville la plus proche ou la ville ديالنا ولا la ville la plus proche. pas pour certaines filles اللي كيقدروا ياخذوا même une autre ville واخا سي رار مي بون. ناخذ مثلا حنايا كازابلانكا ياك، كتمشيو كاين اللي تتقلب على واحد لا مارك، كاين اللي تتقلب واحد دي كريتير واحد اخرين سواء ان لا بويسونس فيسكال ولا المهم كاين. انا اللي بغيت نقول لكم الاغلبيه كنلقى بلي عندها واحد لو بودجي ليميتي ماكسيموم واحد 55,000 درهم 60,000 درهم. انا نعطيكم واحد لاستيس، غتمشيو ديما تاخذوا باغ بري ياك، غديروا في لو بري ديما في المينيموم، غديروا من الاحسن باش ما يخرجش لكم كلشي ويخرج لكم شي حوايج اللي بعادين على لو بودجي ديالكم. غديروا 1 درهم ديما باش عمرها تعطيكم هذوك صحاب 0 درهم، حيت 0 درهم هذوك اللي ما تيديروش، الناس اللي ما تيديروش لو بري في لانونس ديالهم كيكون ان بري خارج على لو بودجي ديالك، زعما غالبا غيكون ان بري خارج على لو بودجي ديالك. غادي ديري لو بري ماكس اللي مثلا انت عندك 55,000 درهم اللي عندك اللي تقدري تحطي في اون فواتور، غادي تماجوريها ديما بواحد 5,000 درهم حتى ل 10,000 درهم ماكسيموم. دونك غادي نديرو مثلا قلنا عندك لو بودجي دو 55,000، غادي ديري واحد 65,000 اللي غادي تقدري تهبطي، اللي انت عارفه راسك تقدري تنيغوسي مع مول الطوموبيل. داكوغ غاديري فاليدي، غتمشي بلوس دو فلتر. هنا تقدري ديري واش لا بواط اللي بغيتي واش اوتوماتيك ولا مانويل ولا تو با دو بريفيرونس وبغيتي تشوفيهم بجوج. انا بوغ موا بيرسونيلمون كنفضل المانويل ديما هو اللي تيعلمك السوق مزيان. ولكن الا كنتي تخافي وباقا ما عندكش لا ميتريز ديال الطوموبيل وهذا، خدي الاوتوماتيك. داكوغ ديرو مثلا هنايا اوتوماتيك. هاد لوريجين واش دي دواني با انكور دي دواني، هذا سي بو امبورط، خليها فتو باش يعطيك لو بلوس دو شوا. نومبر دو بورت 3 ولا 5. 3 الا كانوا غير دو بورت افيك لو كوفر، 5 سي طوموبيل عاديه بيرلين، 3 4 بورت افيك لو كوفر كيكون هو لو 5. ماشي ديما دايوغ ماشي ديما 5 بورت veut dire انها 4 بورت بلس، حيت كاين دي كوفر اللي ما كيتحسبوش اون بورت. داكوغ الوغ برومييرمون وي او نو، من الاحسن تكون وي. ابري الا بغيتي تخلي بلوس دو شوا خلي ديري تو. كيلومتراج خليه كامل، حيت الكيلومتراج ماشي شي حاجه اللي تقدروا تتحكموا فيها، حيت تقدر يكون مزوره معاوده الموتور معاود ازيرو بدل الموتور كامل. دونك ما يمكنلكش تعرفيها واش هذا واش مزيانه واش كيلومتراج حقيقي ولا لا من غير الا درتي لا فيزيت تكنيك ديال البيع.
من غير باردون الا درتي لو دياغنوستيك هو اللي تيبين لك. اوكي. لو كاربورون ديك الساعه هنايا انت كتختاري واش ديزل ولا اسانس. انا كنقول بوغ اون في دائما ليسانس احسن من ديزل، ما تيطيحش ان بان، ساهل، الطوموبيله كتكون خفيفه، ما كتحتاجي لا تسخني لا والو، سورتو بوغ الطوموبيلات القدام. مي دابا حتى الديزل في الطوموبيلات الجداد راه ما تيتسخنش، دونك نديرو مثلا اسانس. اوكي. الوغ لاني بغيتي الجديد ديري من 2010 للفوق. ديجا 2010 لهنا راه 11 عام، يعني ما بقاش جديده، مي من الاحسن ديري 2010 ل 2022. وديك الساعه tu vas choisir. هاد لي كريتير الاخرين سي با لا بين انك تختاري منهم، خلي حتى يطلعوا لك لي زانونس كاملين وديك الساعه غادي تشوفي. دونك درنا كلشي دابا. لا بويسانس فيسكال من الاحسن خليها مفتوحه باسكو نتي ديجا tu as limité avec le prix، دونك ما كاينلاش. كانت عندك اون بريفيرونس دو اون مارك ديريها افيك لو موديل اللي بغيتي. مثلا كيا هي لا مارك بيكانتو لو موديل، هوندا مارك جاز موديل ايتترا. المهم نخليوها مفتوحه باش نشوفوا لو بلو غران نومبر دو شوا. الوغ tu valides، ديري rechercher. حنا اون فاليدي، كترجعي ديري rechercher اي تيطلعوا لك لي فواتور اللي كاينين في كازا بواحد لو بيدجي اللي هو ما فايتش 65,000 درهم. اي بلي فيلتر الاخرى اللي درنا لي نوتامون لا فيزيت تكنيك، نوتامون سمحوا لي نوتامون قلنا Voici quelques résultats de recherche. قلنا اللي هما لوتوماتيك. درنا 4 فيلتر لوتوماتيك اي ليسانس اي بيان سور لا فيل اي لو بري. الوغ هنا تيخرجوا لك لي فواتور اللي كاينين اوتوماتيك. الاوتوماتيك كاملين كندخل مثلا هاد الاي 10 اللي داير لها مولاها 60,000 درهم. الوغ مولاتها اون في فيها كيلومتراج قليل بزاف، موديل 2016. peut rouler à cause d'usage d'une voiture de service, prix fixe اسم سارة s'abstenir. très bien جيان. alors كتاخدو المهم هذا هو la manière la plus simple et la plus courte pour faire واحد la recherche مزيانه. تقدروا تزيدوا واحد لو فيلتر اخر ديال انونس افيك فوتو، تحيدوا هاد لي انونس لي سون فوتو. واخا هو il est toujours bien de voir les annonces كاملين عاد ديك الساعه تعزلوا. مي الا كنتي سا فو ديرونج انك تشوف دي زانونس بلا فوتو سي با لا بين. الوغ هادي طريقه ديال البحث بالبودجي اللي عندنا، خاص سورتو قضيه ديال لو بودجي اللي هي اللي مهمه عند بزاف ديال الناس. الوغ فوالا هادشي اللي كاين. اذا عجبكم الفيديو ندير لكم دي فيديو وحدين اخرين على دوطخ تكنيك، في لا كوندويت، سوا في لاشا ديال لا فواتور، ولا فاش ما كان فاش ما بغيتو. مرحبا. يلا بون جورني البنات. سمحوا لي سي لا بروميير فيديو اللي تندير في حياتي بور سا. يلا très bon courage pour ça et pour c'est la première vidéo vraiment اللي تندير. تسمحوا لي اذا كانت فيها شي حاجه ماشي هي هذيك. اوكي. يلا ميرسي بون كوراج. اللي بغات شي حاجه ان شاء الله تلقاها. بيزو.